شفنا وسلمنا نطيع المعقل. بعوايدنا وسلمنا نطيع المعقل، ونصغ القوانين علينا لو فصل. مثل ابو شرواخ ينطاع. الله يسلمك. بعوايدنا وسلمنا نطيع المعقل، ونصغ القوانين علينا لو فصل. قال ابن تمعنا وتاصل الياصل، قال ابن تمعنا وتاصل الياصل، عيب على اللي وجبك تكون تتعطل. يا ما تتعطل عزيز. قال ابن تمعنا وتاصل الياصل، عيب على اللي وجبك تكون تتعطل، وتتجاسم وياه الحمل من يثقل، وتتجاسم وياه الحمل من يثقل، بالك باليسر صاحبك تبخل. تتجاسم وياه الحمل من يثقل، بالك باليسر صاحبك تبخل. انا سمعت حج عدي من توفى محمد المياحي راح لهم الكلمة تسجل موقف. صحيح. قال لهم كل حمل علينا نشيل اهل الاعمار. فعلا فعلا. والثانية عادها وين؟ هي فاتحة السيد بشير، وقال شنو الثقيل عليكم احنا نشيل. الله ما يمركم. هو قالها كلمة يوم ارد ارد عليه بربع. ذكر والتاريخ هذا كلك طيب. هاليوم الحمل جادك، هاليوم يوم الحمل تشادك، هاليوم الحمل جادك، هاليوم الحمل تشادك، تشفع بيدي غار. تشبع بيدي غار، يوم الحمل تشادك، تشبع بيدي غار، يوم الحمل تشادك، ايوه.